السلام عليكم الكبيدات ديالي والغزلان والغزالات ديالي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا هاد la vidéo جديدة ان شاء الله الرحمن الرحيم، ومازالين معكم في المغرب. ما تنساوناش like، partage وتفعيل الجرس باش يوصلكم جديد. like راه قليل، الله يجازيكم بالخير، ما فيها باس الا وضعتوا like وضعتوا الصبيع، راه ما غادي يوقع والو. المهم الفيديو غادي يطلع للناس اخرين وغادي يبان ان شاء الله الرحمن الرحيم وتكبر العائلة. كما شفتونا الكبيدات ديالي، كنتقاسم معكم اليوميات ديالي اللي انا في المغرب، وشنو كندير وشنو فين مشيت وشنو جبت وشنو طيبت وشنو المهم الى اخره. هذا طاجين، اول طاجين هنايا فسميتو في الحقيقة السويقه فيها الخضرة كتشهي وداك الشيء طري وزوين، الدجاج تبارك الله، الخيرات كما قلت لكم. خص غير الاسعار تنقص للمسكين الضعيف، واحد قادر يشري واحد ما قادرش يشري. المهم هذا الطارو حاشاكم الطاس كما كنقولوا حنا الطارو شي واحد كيبغيو يعايروا شي واحد كيقولوا راس الطارو. المهم ما تديوش على الروينه. هنايا راه كاينين دوك الخوامي اللي بغيت نرميهم في الماكينة يتصبنوا، هذيك خلاص راه غير تاعت الحمام، فراشات الحمام. البنان اللي شريت وداكشي كامل مازال ما استفدت حتى شي حاجة. راكم عارفين ملي كيجي بنادم كتكون الدار مقاربله مرونة، كيبقى عاد يبقى من جديد يجمع ويجبد حويجاتو وداكشي اللي كاين. هنايا راه غادي نطحن مطيشه ونطحن شوية فلفله وداكشي، المهم باش ندير la sauce. بغيت ندير واحد الطويجين، اول طاجين غادي نديرو في الدار. في الحقيقة ما خلاتنيش صاحبتي خديجة والو، مع ساكنة حدايا ما خلاتنيش، كل دقيقة تصوني عليا والو، فين كنتي، فين راكي، اجي تغداي، اجي هذا، ما خلاتنيش مسكينه. هنا حويجاتي راه باقيين غير هاد ما في داك المجوره والله، وحتى ديك البليصه نتاع ال four باقي ما جبتوش مع الصلاح وداك الشيء. فاش صلحت صافي ما ديتهاش في ال four، لان كان جي عندي الفران الاخر نتاع الضو نتاع التواركه نتاع التركية، كنطيب فيه بيتزا، نطيب فيه اي حاجة الا كانت عندي الوقت. اما في الحقيقة ما نكذبش عليكم كنجيبش الوقت بزاف، الا جبت كنجيب 3 السيمانات كاع الا طولت. ودوك 3 السيمانات ماشي كلهم كنجلسهم في مكناس، راه كنمشي بحال هكا، كنجيب معايا حسين نمشيو للبحر ولا شي حاجة. ما وحتى جرا جري هنا وجري ليه، ما كيستمتعش بنادم بالعطله ديالو. في الحقيقة اللي بغى يستمتع بالعطله خصو يجيب العطلة باش يتمتع وصافي، ماشي باش يقضي شي حاجة ولا باش يصاوب شي وراق ولا باش يصاوب شي حاجة، راه ما كتكونش عنده الوقت وما كتكونش عنده حتى الكانه لدارو ولا باش يتمتع بدويرتو ويجلس فيها ويصنت العظام وما كايناش. المهم الطويجن راني خديته الرخا، تصوروا بشحال باش خديته؟ 2 الاورو، 400 ريال مغربية. وقلت والو غادي ندير فيه طاجين بالكفته. وشوفوا شريت الدجاجة وشريت تبارك الله الكفتة وشريت تبارك الله الكفتة نتاع la dinde والكفته الاخرى نتاع البقري، كيلو منا وكيلو منا، وها نتوما ما كنساليش فين غادي نطيب ولا شي حاجة. صافي قررت هذا النهار هذا نتبكري وداك الشيء، قلت والو غادي ندير الطويجين نتغدى، عاد غادي نشوف شنو غادي ندير، لان بغيت نمشي لعند وفاء نجيبها من المطار. وفاء زعما ما يمكنلهاش تجي مع القراية وداك الشيء، ما يمكنلهاش تجي تجلس اكثر من اللي جلست بحال اللي جلست انايا، لا هي عندها غير 4 ايام، 4 ايام جاتها مع السبت والحد وداك الشيء، المهم غير 4 ايام. واش غادي نقول لكم، غير الضرورة وصافي، وكان ما كانش ضروري غادي تهبط ما تهبطش. في الحقيقة هاد القريعه الزيت راه جابتها لي مسكينه خديجة، قالت لها كدوقي الزيت ديالنا، هي باش كنت كنصب البلدية. ايوا المهم المليحه وداك الشيء عاد شريتهم، واخا كاينين في القراعي، ولكن داك الشيء اللي كيكون في الدار مده 9 شهور هو في الدار، ما كنقول رشيده غير هزي داك الشيء دابا، داك التبزيره وداك الشيء اللي كتبقى، رشيده مرات خويا كنقولها هزي داك الشيء اللي كيبقى في الدار، هزي ما تخليش، وما كتسمعش. كاينه القهوة، كاين سنيده، كاين السكر، كاين كلشي داك الشيء ما خلاتو ما كتهزوش. في الحقيقة الثقة التامة خويا علي ورشيده الله يعمر لهم الدار. عرفتو واحد المرة قال لك قرعه نتاع الريحة لقاها، قال لك دار منها وهي نتاع العيالات. قالتها لي، قالت لي راه شنو قلت لها راه ماشي مشكل، قالت لك ويلي راه نتاع العيالات، قالت له والله حتى نقولها لها، قال لها وقوليها لها ومسكين. قلت له صافي نجيب لك الريحة نتاع الرجال، نجيب لك الريحة ديال الرجال. قلت له لاباس درتيها قدام رشيده، وكان درتيها موراها تقول لك فين مشيتي، لك ريحه العيالات. ايوا المهم اعزاز وغاليين، لان الثقة التامة والله العظيم، زعما ما يحاديولكش حويجاتك غير الا قلتي لهم زيد ديك الحاجة يهزها، اما الا ما قلتي لهمش ما يحاديوش. خويا علي وانا سبحان الله العظيم ما عندنا النفس قانعه وشبعانه الحمد لله والله العظيم. اي والله يحفظوا ليا مسكين، والله يشافيه وينزلوا الشفاء، دعيو مع رعيان مسكين، وشافي تا رشيده ويعفو عليهم كاملين، ويشافيني حتى انا، كلنا الركابي خلاص كناكلوا الشحط فيهم. ايوا المهم هنا الكوزينة خلاص، فرحت بالكوزينه ديالي، واخا ما نكذبش عليكم كل قنت كيفكرني بولدي الله يرحمه. الفرحة ما كتكملش سبحان الله العظيم، ولكن ولله الحمد الانسان خصو يرضى بالقضاء والقدر. الله يرزق له الجنة في هذا النهار هذا. كنتفكروا مسكين فاش كيجيب البلاطو نتاع البيض وكيقول لي باش الا ما لقيتكمش دايرين العشاء ن préparer البيض، زعما ندير البيض مع البطاطا، وكيحمق على البطاطا يقليها ويطرطق فوق منها البيض والكاشير وداك الشيء، راكم عارفين الوليدات. والله يرحمه في هذا النهار وسع عليه. كان فين ما كانت شي خوخه زوينة ولا شي شهديه زوينة يمسحها ويجيبها لي، يقول لك ليك انت يا ماما، حق الله العظيم. كنا انا وياه بحال شي صحاب، بحال ماشي ام وولدها، بحال الصحاب كنا انا وياه، كنتعاودوا كلشي كنتعاودوا، ما كيخزن عليا والو. ولا ملي كيدخل مسكين ولقاني بحال هكا دايرة الطاجين وبقى يقول لي الله ماما الله على طاجين، الله على ريحه، وكيحمق على الذواقه، يذوق كيقول لك ذوقيني ذوقيني، ملي كنكون طيب كيحمق على الذواقه. ولا كسكسو يقول لك عارفاني اش كنبغي، سقي لي غير داك الرويس نتاع المعلقة صافي، ما كيبغيش البلول بزاف وكيبغي بزاف الحمص الله يرحمه ويوسع عليه. اولا فاش نكون دايرة الكرعين، وداك هو النهار عنده البيض، عرفتو يحمق على ما ياكلش الكرعين ولكن ياكل الحمص، الحمص يموت عليه. ايوا المهم كما شفتوني الطويجين ديالي كما درتو راه عادي، اي مغربية تعرف دير الطاجين مغربي نتاع الكفتة راه باين، مطيشه بصيله الثومه، خضرته بشوية الزيتون شوية الحار. سلطانه كانت ناعسه مسكينه، جاها البرد وطلقت لها ال climatiseur وسخنات وتغطات وجاها النعاس عيات. نوضتها قلت لها نوضي نوضي حبيبتي نوضي، راني حيدت الصوت لان كنت طالقه القران في الدار، كيعجبني القران نطلقو كيهدني، حيت كنبقى نشوف القنوت نتاع وليدي مسكين، ونشوف البليصه فين توادعنا انا وياه، ونشوف مسكين البلاكار ديالو البلاصة ديالته فين كان يحط حويجاتو، ونشوف داكشي كامل وكنتفكر وكندعي معاه وما نكذبش عليكم الكبده راكم عارفين بلا ما نقول لكم. والله يرحمه ويوسع عليه. والانسان خصو يرضى بقضاء الله وقدره، واخا صعيبة وصعيبه بزاف. واش غنقول لكم، وسمحوا لي كنقولها لكم كل مرة، لان راه ما يحس بيا غير اللي مجرب واللي عنده الولاد هو اللي غادي يحس بيا. والحمد لله رضينا بقضاء الله تعالى. ما تعرفي شنو عاوتاني مخبينا ربي شي حاجة زوينة في الاخرة ان شاء الله، نلقاه قدامي في الجنة ان شاء الله، ويتعرض ليا ويعنقني ويقول لي ماما الصبر ديالك راه كاين نلتي ان شاء الله. ان شاء الله الحمد لله على كل حال. المؤمن مصاب، راه شوفوا ما كيبتليه ربي بموت الولد الا اللي حبو، ما نكذبش عليكم. اللهم لك الحمد. المهم الطويجين ديالي كما بلا ما نكثر عليكم سميتو، شحال من واحد عنده مشاكل وعنده همو، وراه اي دار في الديور راه فقد شي واحد عزيز عليه، ضروري ضروري. اش غادي نقول لكم، اخرتها الموت ولا اله الا الله. وهكا ربي سبحانه وتعالى خلقنا باش نتزوجوا، باش نولدوا الولاد، باش اما حنا نسبقوا الولاد ونخليهم هما حزينين علينا، يا اما هما يسبقونا ونبقاو حنا حزينين عليهم. وراه غير الجار الا مات وكنتي هذا راه كتولفو صافي، راه كيبقى ديما في بالك. وشحال من جيراني اللي توفاو الله يرحمهم ويوسع عليهم، وديما كنتفكرهم الحمد لله. فاش نتفكرهم في صلاتي ولا نتفكرهم غير هكا نبقى ندعي مع ولدي ونتفكرهم ندعي معاهم. وهذه هي الدنيا الحمد لله على دين الاسلام. بعدا الانسان كيكون معمر بوقته بواحد الحاجة اللي هي هكا ملي كيحزن صافي كيرجع لله، وملي كيفرح كيرجع لله، والحمد لله. والله العظيم اللهم لك الحمد. المهم كما كتشوفوني هنا راني حيدتها، كما شفتوني حيدتها سميتو التلفازه حيت كنت دايرة القران. ايوا كلينا، اش غنقول لكم، الطاجين واعر تبارك الله، واعر واعر، والخيرات د مولانا. واخا كاين شوية الغلا في الخضرة وداكشي بالنسبة للناس اللي ساكنين تما راه يجيهم غالي، زعما اللي ساكن في المغرب راه يجيهم غالي. جبت هذا سميتو هاد الدربوز كما كيقولوا، ماشي دربوز هذا راه الرحمة د مولانا بالشتا. والله الا جبتو ركبت له ال prise غير حدايا، مازال ما درتلوش البلاصة مزيان. عاد هاد وسط الدار بغيت ندير له شي جليسه، وديك ال salle à manger بغيت نحيدها نردها لواحد القنت اخر. ايوا ما وكنقول لاش انا غنبقى ندير ونحطو، انا ما كنجلسش بزاف، ما بلاش كنقول خلي. المهم ربعه الحيوط ملي كيجي بنادم يلقى فين يحط بالزو، ما يمشي عند حد، ما يتقل على حد، كيكون قال لك الضيف خفيف ظريف وصافي. بحال الا عيط لك بنادم ومشيتي عنده وما باش تجي وتستقري عنده تجيبي بالزك وتجيبي حوايجك وما جاتش. الانسان يدير، انا نقول لك نصيحة، نقول لكم نصيحة، الناس اللي في الغربة، الناس اللي في الغربة، واخا انا ما كنسميهاش غربه هذيك، لا غربه الا كنتي ساكن حدا خوتك وحدا اهلك وحبابك وما كيطلوش عليك وما كيحنوش فيك وما كيرفعولكش المعنويات، نقول لكم صراحة. المهم الناس اللي ساكنين في اوروبا، في الخارج كاع بصفة عامة، يديروا دويرات ديالهم واخا غير بريطما. وباش منين يجي لبلادو على غرض يقضيه، او لا حتى بغى يتسارى، او لا حتى بغى يتفكر الحباب، او لا بغى يتفكر شي حد فقدو عزيز عليه بحالي. انا كنزل باش نزور وليدي مسكين الله يرحمه، واخا ترى الرحمة كتوصل ليه فين ما كنت، فين ما كنت راه توصل ليه الرحمة. او لا كنجي نقضي شي مصالح ديالي ولا شي حاجة، المهم كيلقى دويرتو بنادم فين غادي يحط حويجاتو ويستقر. هذا ما كاين. يلا المهم الحبيبات ديالي بقاو معايا. اش غادي نقول لكم، هاد البليصه هادي تفاجات بالناس تاع البلدية، بعدا نقاو البلاصة ما خلاوش الدبان يدور، واخا الشتا راه ما كاينش الدبان، ولكن الصيف راه غادي يكون. زعما نقاو هاد سميتهم، هاد الطيسه نتاع سميتو، بلا ما نقول لكم ديالاش راكم عارفين. صافي هنايا جيت للفاس باش نتعرض لبنيتي كويتي، لان قالت لي نجيب وحدي، قلت لها لا، وبحال عرفتها سبحان الله العظيم، لان راه الخطر. نقول لكم انا شي حوايج راه وقعوا ليا، راه لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. رجع بنادم مفترس كيقلب غير فين يلقى الفريسه ديالو. انا لا علاش سلامه. oui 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 على الزيونات وعلى الفنونات. هيا جات، هيا جات اسلام صوت علينا، الله يداوي ما جينا. ايوا انا جبت الكبيده ديالتي، اللهم سيدي نتعرض لها ونجيب بنتي ولا نخليها تجيب وحدها، لان ما بقاتش الثقة وما كايناش الثقة نهائيا. دابا ردوا بالكم راهم كاينين عيالات مع عصابات، ودوك العيالات راه ما كتحسوش بهم بين عصابيات، لا في كلامهم ولا في وجوههم ولا في كل شيء. كتقولوا هذه هي الثقة التامة، ولكن الانسان الا ما ردش بالو راه هادوك العيالات كيقيدوك العصابة نتاع الركبين رجال. نقول لكم انا صراحة ردوا بالكم، وردوا بالكم مزيان، ردوا بالكم مزيان، وستر الله. وديما حضيوا الدعاء، الدعاء من تخرجوا منين تدخلوا، وصلاة الفجر ما تزقلوهاش، راه ربي كينجيكم الصدقة وفعل الخير كينجيكم من جميع المصائب. المهم من فاس، من مكناس مشيت حتى لفاس كما شفتوني، هاني جبت وفاء، خلاص سلطانه جات معايا. دير كلشي، ها ديالك انت، ها ديالي انا. هادشي لذيذ، لذيذ وفاء ولا ماشي لذيذ؟ حياة، حياة قالت طيراتها. شوفوا شوفوا وفاء شنو جابت لواحد البنية صديقه، سلطة وبزطام وبورتكلي. تستاهل في الحقيقة، تستاهل كل خير. مالو مضبب عندي التليفون؟ داير يستاهلوا في الحقيقة، ناس مزيانين. هذه ديال الهدى درت لها الالوان بحال بحال. هادو انت واحد البنيته راه شرات لها، وريهم شنو شريتي لها. المهم القميجه ما في من عاود ندير. وريني دوك الرميشات وداك الشيء. ها انت رميشات نفس اللون، ها رميشات مسيكه وحلقات وصباغه هي وقميجه بلا ما نوريها. المهم داكشي بلا ما نوريه فنه واعرة من زهره شريتها. المهم داكشي شو داكشي هادو نتاع الشراجم، حيت كيدخل لنا البرد من دوك سميتو. شراهم حسين ليا وشرا لصاحبتي حتى هي، قلت له راني بت عندها وكيدخل لنا البرد، كيقول كدوج كدوج. خديجة هذه لراجلها، راجل خدوج في الحقيقة دار فينا الخير حتى هو، داكشي ما نسيتش، وراجل مزيان. سلطانه سلطانه ورنت له الساك، شوف اللون ديال هذا. واي واي قال لك الواي واي. سلطانه عزية مازال كتقلق، كتقلق دابا راه كبرات. غنشوفوا كوثر انت شنو جابت لك. واو داكشي اللي كيعجبني بصراحة. واش في الداخل شحال سخون. شريتي لي مشري دابا افران. سيري دابا الافران. لا دابا ديال الافران بصراحة. شكرا بزاف. جابت لها هاد les bottes. غنشطولك ان شاء الله في ساعة الخير. ما ترضينيش لالا بعدي مني، ما ترضينيش. ولي صاحبتي كي زوون ماشي كلينيكس، ما كلينيكس راه ما محسوبش، راه حتى شوفوا جابت هاد البزيطين. حضري الكاميرا شوف. زوين كوثر زعما. واو هادشي راه الرومانسية. صافي حطابه. كتمدحي مسيكه ولا شنو؟ لا لا هذه هذاك ليتو خليته هنايا. ياك خليتي راه الشنيطه مساك. واش شنيطه؟ واش المشكل كلتو اليوم؟ لا سحب لي كاغيط صافي. لا عمر وفاء عاد دخلاتها مازال بحويجاتها مسكينه. العذاب مسكين. غادي نديوها تنفرقوها ياك. وهادو نتاع خدوج خلاص. يلا زيد زيد حنا دايرين هنايا. تستاهل كل خير خديجة. فين هما تاع خدوج؟ ها هما، ولكن الشال ولا ما تحلي؟ غادي نحل. المهم هذا ما تحليش هنايا. عافاك عافاك عافاك. الشال. حلي حلي. لا هذا لا ماما. حلي حلي. شوفوا متكم ما خصك شي واحد بلاتي نحيد. ها هو راه ما عطيهش حقه مع ضرب فيه الضو لا من لا فوق. فينا فينا هادي. ها انتم الشال غزال رطيب وعلى النية ديالتها بغات الشال وبغات والطربوش الطربوش وكتاب لها. سخون. انت جبتو معاها وفاء بلا ما نقولوا لها سبحان الله. وراه امي الثانية هذيك راه نعرفها. بصح راه عرفتو وفاء راه ما كتنساش الخير. من حماره. زوينة بصحتها تستاهل. فين هو تلفتوني؟ تبارك الله عليك وصافي. عندي الذوق. الى جبتي له ليشا قولي لي نجي ندير. لا لا هي انت شو عيطاني نجي ندير انت. انا زعما وين عس صافي. واش نجي ندير انا؟ واش نجي ندير؟ بغيت غير نعس انا ما نعستش البارح. ولا تنتي. تنغدا ونجيو. حتى الغدا ونجيو. دابا نديو هادشي نشوفو غير ونجيو. ايوا واش غادي نقول لكم، التلفازه كتكون مطلوقه والقران وداك الشيء حيت الصوت. المهم هذا العشاء نتاع خدوج مسكينه كانت موجداه وقلت لها والو جا الوالد صافي وخويا، قلت لها ما يمكنليش نجي انايا ونخليهم في الدار ما يمكنش. قالت لي لا جيبيهم معاك. والوالد عيا مسكين ما قادرش يطلع الدروج، ما نكذبش عليك، ما نكذبش عليكم، قال لي يا بنيتي ما قديتش ما قديتش صافي. قلت لها صافي بلاش، المهم حتى الغدا وندوز عندك انا وداك الشيء. ايوا قالت لك والو مسكينه مشات بنتها كوثر تقدات جابت هاد الدجاجة مصاوبه مطعمه طايبه من ال restaurant وداك الشيء. انا كنت دايرة الطويجين تاع الكفتة واحد الطويجين اخر بلا هذاك اللي شفتوني في الاول، داك راه تاع لا غد ليه لان الفيديو راه فيه يومين فيه جوج مرات. المهم ودرت الطويجين تاع الكفتة راه قسماتو في الطبيصلات وحطات هريسه وحطات نتوما مالين الخير مناضه خلاص جابوها حتى هما معاهم. ايوا المهم قالت لي انت كوني غير مع بنتك، انا يلاه نزلت من فاس انا ووفاء كما شفتوني لقيتهم هما جابوا العشاء مساكن.